يعني بينك ما بين الله انت مقتنع دين الله سنة شيعة؟ يعني هو هذا الدين؟ يا رجل، الدين صلاة، صوم، خلق، أدب، رحمة، مساعدة للمحتاج، بذل النفس، التعامل بخلق مع الآخرين، النهوض بالمجتمع، التطور، العلم. انت الدين عندك عبارة عن ايش قالت السنة وايش قالت الشيعة. هذا مو دين، هذه طائفية. انت رجل دا تتحرك طائفيا، ما تتحرك دينيا. لا تجي تقنعني انه انت تسير على نهج محمد وآل محمد. اتحداك ان تأتيني بدليل ان نهج محمد وآل محمد نهج طائفي. اتحداك تحدي. مو هذا الدين. الدين مو سنة وشيعة. الدين صلاة، الدين طاعة، الدين اتباع للقرآن واتباع لكلام النبي محمد صلى الله عليه وآله. الدين احترام لصحابة رسول الله المنتجبين. الدين تعظيم لأهل البيت المعصومين الطاهرين. هذا هو الدين. الدين تسبيح، الدين استغفار، الدين معاملة، الدين ابتسامة بوجه حرمتك بالبيت، الدين رعاية لابنك، الدين كلام صدق تقوله، الدين كلمة حق تقولها بوجه الباطل، الدين تؤمر بالمعروف وقت اللي تشوف منكر. هذا الدين لو مو هذا الدين؟